اوكي شباب، اليوم بدنا نحكي عن ال NMOS inverter with the transistor load. اليوم بدنا نحكي عن ال depletion load. اوكي، شفنا ال NMOS inverter with the resistive load كانت أول حالة. بعدين حولنا على ال transistor load. بالنسبة لل transistor load شفنا saturated load. بعدين المحاضرة الماضية شفنا ال linear load. اليوم بدنا نشوف ال depletion load. بعد هيك راح نحكي عن الكومبلكس جيتس باستخدام ال NMOS. طبعا اللي بالنسبة للكومبلكس جيت دايما بكون عندنا switching. خلينا نقول network ولود. اوكي، اللود الآن ما في عنا أي اختلاف، في عنا 4 أنواع لود. شفنا الريزيستيف، والآن اليوم راح نكمل الثلاثة اللي هم ترانزستور لودز. الآن شفنا المشكلة بالريزيستيف لود هو حجم الريزيستنس نسبة للترانزستور تكون تأخذ وسع كثير كبيرة، فالحل كان نستخدم ترانزستور لود. بالنسبة للترانزستور لود شفنا الحالة الأولى أبسط طريقة إن نحطه في هذا الكونفيجريشن، بصير عندنا saturated transistor هون بيشتغل في الساتوريشن ريجن. شفنا المشكلة منه انه بكون ان الاوتبوت VDD الاوتبوت هاي ما بيوصل قيمة VDD، بكون عندنا قيمة اقل من قيمة VDD. الآن حتى نحل هذه المشكلة استخدمنا اشي اسمه linear load. لأن linear load هنا في له باور سبلاي خاص. اوكي، طبعا بنلاحظ انه قيمة الباور سبلاي هي اكبر من VDD، حتى هذا الترانزستور يمشي قيمة VDD للاوتبوت بس يكون لوجيك هاي. فالمشكلة هون هي استخدام باور سبلاي ثاني. اوكي، فالحل لهذه المشكلة اللي هو ال depletion load. اوكي، فالدبليشن لود مقصود فيه انه هون في عنا NMOS transistor is depletion MOSFET، يعني نفس الشانل. حكينا عن depletion بالموسفيتس، نفس الشانل بتكون doped with N type، بحيث انه في عندي channel عندي zero biasing، بحتاج اعطيه هذه ال depletion MOSFET، بحتاج اعطيها negative voltage، او في عندنا shift في threshold voltage، بحيث انه اعطيه مثلا negative حتى اطفي هذا الترانزستور. اوكي، فاليوم بدنا نحكي عن ال depletion load. طبعا هذه مراجعة بالنسبة من ال MOSFET chapter. فالمقصود الآن هنا بدل ما يكون عندنا بس ال N type substrate، الآن بس نعطي voltage على الجيت. اوكي، بصير عندي channel. الآن عندي implant أو doped N type هون. اوكي، طبعا doping نسبيا بكون مختلف عن هذا plus بكون يعني doping عالي. هذا الدوبينج الخفيف هون بسبب انه يكون عندي قناة بدون ما اعطي فولتج على الجيت. اوكي، فاللي راح يصير عندنا هون اللي احنا متعودين عليه اللي هو يسمى enhancement mode. في عندي الان نحكي عنه هون depletion mode، فبصير عندي shift في threshold voltage. اوكي، فبدل ما يبلش الان خلينا نقول فولتج تنشغل هذا السويتش، اذا يعني اعتبرنا الماسفت هون سويتش، بدل ما يكون حول مثلا هنا هم بيحكوا عن بلس 2 فولت، احنا واقعيا شفنا انه بيكون 0.6 فولت، 0.7، 0.8 حسب ال المصنع ما بعطينا هذه القيم خلينا نقول. ف في هاي الحالة كمثال، يعني هون عندنا اكستريم لازم نعطي 2 فولت تنشغل السويتش. بعد الدوبينج على هذه الشانل بتكون شغالة في هذا الريجن، فصار عندي شيفت في الثريشولد فولتج. هون في هاي الحالة مثلا قلنا نيجاتيف 2 فولت، فعندي 0 فولت هون انبوت على الجيت، راح يضل شغال الماسفت زي كأني أعطيته فولتج. بنضطر ننزل هون للنيجاتيف
فولتج تنطف فيها. كيف بنقدر نقول مثلا في هاي الحالة أنا معطيه هون نيجاتيف 5 فولتس على سبيل المثال، طافي ما في عندي channel. كيف بصير عندي recombination على ال extra electrons الموجودين هون. لأن بعد ما نزيد يعني من نيجاتيف 5 فولتس مثلا نزيد لحد ما نوصل نيجاتيف 2 فولتس، هون بنشغل هذه الشانل. اوكي anyways هذا مبدأ شغل ال depletion mode. اوكي الآن خلينا نسوي analysis لل NMOS Depletion Load Inverter. اوكي فهون عندنا هذه Depletion Load. فمنلاحظ شكل الماسفت هون بيختلف. اوكي على البيس فهون عندنا خط كامل. اوكي بغض النظر احنا بالنسبة لنا دائما نذكر شنو على الماسفت. فإذا كانت depletion load نحكي عن depletion load. هون عندنا depleted أو depletion mode NMOS. Okay, the threshold voltage of the NMOS depletion mode device is negative. Okay, فهذا شفناه بسبب الشفت من الدوبing. A channel exists even for VGS equals 0. فقلنا انه ده عندنا 0 volts على الجيت بتظل هذه شغالة. اوكي لازم نوصل للنيجاتيف voltage. MOS is off. Okay, sorry, MS is off. خلينا نقول for VI equals VL. فهون عندنا logical low. إذا هون عندنا logical low الأوتو تكون logical high، هذه لازم تكون شغالة. أوكي فهون ال MS is switched off. The output voltage rises to VH which equals to VDD هون. Okay for VI equals VH the output is low. Okay فهون إذا عندنا high the output is going to be low for where V out equals VL. Load device is designed to operate in the saturation region. Okay في هاي حالة. Okay so VDS must be larger than VGS minus VTN اللي هو هذا هون راح يكون ال saturation voltage. Okay ف VDS لازم تكون يعني هون نحكي عن اللود MOSFET أو اللود NMOS لازم تكون VDS أكبر من VGS minus V10 اللي هو أكبر من threshold voltage من ال saturation voltage حتى هذه تكون شغالة في ال saturation region. okay. الآن VGS هون إذا بنلاحظ في عنا short طريقة الشبك هون الجيت مشبوك هون على السورس تبع نفس اللود ماسفت. ف VGS اللي هو الفولتج ما بين هذه النقطة وهذه النقطة تساوي صفر كون في عندي هون شورت بينهم. اوكي ف VDS لازم يكون أكبر من نيجاتيف VTNL. اوكي اللي هو الثريشولد فولتج لللود NMOS. اوكي الآن بالنسبة للويدث على length ratio for load MOSFET, the depletion mode load device operating in a saturation region with VGS equals 0. okay فهون عندنا VGS equals 0. طبعا هي راح تكون في saturation region. ف ID equals Kn prime over 2 times الويدث على length. okay ضرب ال VSAT squared. okay اللي هو VGS minus VTN. okay طبعا نعرف هون VGS تساوي صفر. اوكي فبظل عندنا هون نيجاتيف VTN. طبعا عشانها تربيع شلنا هون السالب لأنها ما بتفرق في المعادلة أو في الناتج هون. فطبعا كونه برضه عندنا هون potential difference ما بين السورس والباري بالنسبة لللود MOSFET راح يكون عندنا threshold voltage مختلف عن ال zero bias threshold voltage للload MOSFET. ف VTN equals VT0 اللي هو under zero bias. اوكي او هو عادة نحن نذكرها في السؤال هذا الجزء زي كانه VTN.
زائد gamma times the square root of VSB potential difference ما بين هذه النقطة وهذه النقطة زائد surface potential minus the square root of the surface potential. كيف الآن نقدر نطلع ال VTN من هذه المعادلة اعتمادا على potential difference هون بنربعه هون وبنقدر طبعا هذه القيم بنعوضها ID اعتمادا على التيار المطلوب هون ونلاقي الوث على اللينكس لللود ماسفت. الآن بالنسبة للسويتشنج ماسفت الانبوت فولتج إذا كان هاي راح الآن كونه هذه صارت تسوي باس لكل VDD الآن بدنا ندخل VDD على الانبوت كلوجيكال هاي ونلاقي الاوتبوت لوجيكال لو. فهون راح يكون VL هون راح يكون VH اللي هو يساوي نفس قيمة VDD في هاي الحالة. طبعا هون عندنا شغال بالترايود ريجن فبنستخدم الترايود equation للكرنت. طبعا هون VGS راح يكون قيمة VI اللي هي تساوي VH اللي هي تساوي VDD. VDS راح تكون الفولتج هون راح يكون هو اللي تساوي VL قيمة VL. VTN هون راح تساوي نفس ال under zero bias condition لأنه السورس والباري راح يكونوا ground متساويين. الآن خلينا نشوف مثال example 13. Design the inverter with a depletion mode load for operation with VDD equals 3.3 volts. The power equals 0.2 milliwatts or 200 microwatts. VL equals 0.2 volts. Can prime equals 100 microamps per volt squared. VTOS طبعا هنا من راح نبلش نلاحظ انه في عنا 2 threshold voltages. هذه نسبة للسويتشنج MOSFET لانه هذه بالانهانسمنت مود راح تكون و VTOL نسبة لللود MOSFET لانه هون عنا depletion mode. اوكي فراح نلاحظ هنا انه عنا negative threshold voltage. فعندنا VTOS نسبة للسويتشنج equals 0.6 volts. VTOL نسبة للload equals negative 1 volts. Gamma equals 0.5 square root of voltage. And 2 times the Fermi potential equals 0.6 volts أو هو نفس السيرفيس potential. الآن اعتمادا على هذه القيم نقدر هنا نسوي ديزاين نسبة للload وللسويتشنج MOSFET. فهون عندنا لا نحتاج أول شيء نطلع ID من الباور والفولتج VDD. فعندنا 200 microamps أو 0.2 milliwatt 200 milliwatts or 0.2 milliwatts divided by 3.3 volts equals 60.6 microamps. Okay. Now الثريشولد voltage طبعا هون قاعدين نحسب الثريشولد voltage بناء هون عنا output low ففي عنا 0.2 volts ما بين هذه النقطة والجراوند اللي هو VDS هون اللي هو نفسه الفولتج ما بين السورس والباري لللود MOSFET. فعنا نيجاتيف 1 اوكي ضارب جاما اللي هو 0.5 ضارب السكوير روت لأن هون عنا VSB 0.2 volts هون plus 0.6 minus the square root of 0.6 اللي هم ال 2 times the Fermi potential. بصير عندنا shift هون في ال threshold voltage للload NMOS اللي هو negative 0.94 volts. اوكي هذا الشيفت عن ال negative 1 volts. اوكي وسببه اللي هو ال potential difference ما بين السورس والباري هون. اوكي فالآن نقدر نعوض VTN في هاي المعادلة. اوكي هون عندنا النيجاتيف
threshold voltage. Okay. ونفس threshold voltage squared. هذا بيطلع ان ال width على ال length يساوي 1.37 divided by 1. Okay. الآن بدنا نلاقي السايز لل switching MOSFET. طبعا بنستخدم triode equation. هون بالنسبة للقيم اللي هون بكون عندنا input high، لأن نعرف إنه هذا passes كل ال VDD، فهون راح تكون VDD input high. اوكي، فهون عندي VDD اللي هو يساوي VGS. VDS راح يكون VL هون، فهون عندي 0.2 volts، هون عندي 3.3 volts، هون عندي 3.3 volts، هون عندي 0.2 volts. كيف بنعوض هون في المعادلة؟ إن ال current equals ال transconductance times ال width على ال length ضرب الآن هون VGS اللي هو VDD 3.3 volts minus VTN اللي هو 0.6 volts minus VDS 0.2 divided by 2 times 0.2. بعطينا هون ال width على ال length يساوي 1.17 divided by 1. Okay.